سي أويحيى، راك خنت بلاد القبائل، بلادك وطنك، بلادك خدعتها. ماتوا 126 فرد من بلاد القبائل من جرتك انت. انت هو السبب، انت هو السبب في كل شيء. انت السبب اللي خلقت 3500 شركة وطنية ولائيه بلديه، غلقت انت أويحيى، انت هو، وراه درت الخوصصه وحطيت نسابك وحطيت محكمة راي flotte تاع tous les cadres. ما تحشمش، ماكش انسان عادي، ماكش انسان وطني. حوزوك من ال RND وزاد حوزك بوتفليقه، وجيت تطلب عنده تبوسلو في يده. يعني الانسان ما عندك لا كرامة لا احساس لا وطنية. تحيا الثورة، تحيا تحيا شهداء. الشاويه حبس حبس الشركات، حبس كل شيء، وجا لنا يقول لنا انا الانسان هذا اللي راح يترشح. رجل مهم. يهضر يقول انا بغيت نترشح، تهضروا له على فمه تصويره نفوطيو عليها، ما تصلحش يا صاحبي. فوتي على كادر. والله مات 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 بوتفليقه، مات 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 بوتفليقه. ويحيى قالها في الحزب تاعو، ويحيى قالها في الحزب تاعو. حنا في التجمع الوطني عندنا قناعات شخصية. اليوم الناس اللي راهم واقفين عندهم قناعات شخصية باش تخرجوا من النظام بربي ان شاء الله. بالهضره تاعك نحاربوك بها. بالتالي قلت تبع الكلب، جوع الكلب نتبعك. هو الكلب، هو الكلب، هو الكلب. هو الكلب. 17 شهر رايحين نفوتيو ويتقاس الصوت، يتقاس الصوت نهار 17 راح نفوتيو والشاويه كامل راح يفوتيو ويتقاس الصوت. قسما بالله غير تشوفوا اكثر من هيك. خويا انا عندي اثبات مادي وعندي دليل مادي على انه ال trafic اللي صرا على مستوى ولايتنا في ملبواكي اللي راهو عطى بوتفليقه تزكيه بحوالي 500,000. طلعتك طلعتك. لا حوالي 500,000 استماره اللي ملئت لصالح المرشح بوتفليقه. مليح رانا مع بعضنا. نعيت لي اليوم 10,000 اللي عطاك الاستمارة يجيك اليوم ولا ما يجيش؟ وراح وراح اللي عطاك الاستمارة، وراح هاتي اخويا. وراه مداولي فوتوكوبي تاع les cartes nationales تاع الشبكة الاجتماعية، نا تاع الشبكة الاجتماعية ونتاع les demandeurs d'emploi، وبيهم داروا التزكيات، بيهم داروا البطاقات. الناس اللي حاطين des photocopies تاع les cartes nationales نتاعهم au niveau des APC، au niveau des دايرة، هما هذوك les photocopies بيهم داروا الاستمارات لبوتفليقه. وحتى انه العقل ما يقبلش باللي من البواقي عطاتو 500,000 تزكيه وما يجيش منها 1000، هو ما يصلحش. جميعي تعبير العاتر، انا متبسه جميعي تعبير العاتر يزكي بالدراهم، يعطي كل واحد يعطيه 100,000 ومقابل جميعي في بير العاتر député راي برلمان حزب جبهة التحرير، اعطي 100,000 كل واحد مقابل وزكوا في بوتفليقه جايب بالالي بالطوابير، فهمت؟ والجميعي هذا c'est un voyou. ولاية تبسه، انا من ولاية تبسه، انا من ولاية تبسه، هو من بير العاتر، بلد بير العاتر، هو voyou مسال من كوريا الجنوبية لهنا، سراق سراق الجميعي هذا، ومعروف تبسه، ولاية تبسه معروف سراق سراق ما دار والو، فهمت؟ ظاهرة، أول ظاهرة في العالم، إنسان يحب يترشح للمنصب تاع رئاسة الجمهورية ما يشوفوش وما نسمعوش. يا هل ترى الإنسان يتوقع بشي كيما هذا؟ رانا كرهنا بال bricolage، كرهنا من الإنسان اللي 15 سنة هو حاكم. واش دار لنا؟ دار لنا l'ANSEJ فيها الربا، السكنات فيهم الربا، كل شيء فيه الربا. الوقت نبقاو نعيشوا الربا، رانا كرهنا. بعث لنا حبس، وبعث لنا يا خالد، بعث لنا حبس. عاود عاود عاود. ولاية البواقي. بعث لنا مجلس، بعث لنا حبس، ربي.